السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى الفيديو ديالي يلقاكم بتمام الصحه والعافيه داخل الوطن وخارج ارض الوطن. خوتي اللي اول مره كيدخل القناه ديالي ما تنسونيش من الاشتراك واللايكات والبارطاج الفيديو والتعاليق الزوينين والمحفزه بحالكم. المهم اخوتي، انا اليوم قاعده ما عليا ما بيا حتى رسلت ليا واحد المتتبعه اللي وفيه وعزيزه عليا، ما نكذبش عليكم. رسلت ليا واحد الفيديو ديال سكينه اللي انا غنسميها سكينه حيت رايا ما حطاتش الفيديو، هي غنقول لكم سكينه كتقول لي عافاكي تفرجي في الفيديو الاخر ديالها واعطينا حتى نتيا الراي ديالك. انا ما نكذبش عليكم، ما تنحملش ندخل عندهم نهائيا وما كنحملش نتفرج فيهم، حيت اش غنقول لكم، هاد خرابين البيوت وفراقين العائلات، هاد اخوان الشياطين ما كيعجبونيش. الفيديو مني شفتو عرفت بان هاد خرابة البيوت ما تسوى ما تصلاح، ولكن بغيت نذكرك اسكينه، شفتي ملكه اليوتيوب او ملكه الطوندوز، كاع ما عاقله عليك لا انت لا غيرك، كتقتلكم غير بخدمتها. راكي شفتي 4 الفيديوهات ما شاء الله عليها الخمامس، يا ربي الله يزيدها، وصلوا للمليون في ظرف 4 سوايع ولا 5 سوايع. هادشي اللي خرجك بلا ما تشعري كديري في داك الحماق ديالك اللي جسدتيه بلا حشمه بلا حياء امام الملأ. بصراحه حمقاتكم اسماء بيوتي والله العظيم، خلات هاد الشيطانه تخرج بلا هواها وتعبر على الحقد والسم والغيره ديالها بديك الطريقه السخيفه، شاده دميه وقاعده عليها هاك بالك كتصلخ وكتقول ما صلخات. زعما راني كنبرد غدايدي في اسماء اللي قد بنتها، اللي ما عاقلاش عليها، اللي في يوم من الايام انتيا ورايا اللي كنتو سباب حمد باش فرقتو على والديه، اخرابين البيوت، وفرقتو سميره على الزوج ديالها وعلى العائله ديالها. هادشي كله ومازال زايدين فيه. الصراحه اش غادي نقول لك سكينه، الله يعطيني وجهك، وليتي اضحوكه اليوتيوب. ولكن المشكل فين عندك دابا؟ الا ما دويتيش على اسماء ما غاديش تاكلي وتوكلي، واخا ما نظنش انت كتوكلي. المهم هذا هو الدليل على فشل المحتوى ديالك اسكينه، وعلى الاقل احترمي غير هذاك الزيف او هذاك الفولار، قدريه، ما تبقايش كل ساعه خارجه كي الهبيله. هبيله وقالوا ليها زغرتي، كل دقيقه جالسه كتهجري لينا وكتضحكي بدون سبب، وداك الضحك الباسل ديالك اللي كله عامر بالحقد والشر والسم والغل وصفرك كي الكبريت، وتلفتي ما بقيتي عارفه حتى اشنو تقولي. هذيك السيده اللي فقصاتك حتى لهاد الدرجه راه غير قد بنتك وبعقلها عليك وعارفه اش كدير، وتربات واحد التربيه اللي زوينه. راه ما كذبوش مني قالوها الاولين، قالوا التربيه غلبات الاصل. واسماء الله يحفظ ليها ميمتها تربات وسط واحد العائله اللي كلها مثقفه من صغيرها حتى لكبيرها، ولو ما عاشتش مع باهم ماشي مشكل، ولكن امهم تكفلات بيهم وتبارك الله عليها، راعاتهم وعلماتهم اول حاجه الاخلاق، وعلماتهم يبغيو الخير للناس قبل نفسهم باش ربي يعوضهم ويعطيهم داكشي كاع اللي بغاو. داكشي علاش كتشوفوها دائما في القمه، راه هادشي ما جاش من فراغ عباد الله، راه ربي عاطيها واحد القبول. علاش؟ راه لهادشي اللي كدير هي اللي كتشوفوها كتبغي الناس وكتبغي لهم الخير، ماشي بحالكم كتبغيو الخير غير ريوسكم، ما كتبغوش الخير للناس ولا حتى لراسكم. داكشي علاش فين ما شفناكم كتبانوا لينا سبحانك يا رب كي الغوال، باغيين غير تاكلوا بنادم. راه ماشي من الاخلاق ديالنا نتعداو على بعضياتنا، نخليو البراني يدافع علينا ويهز بينا ويرفع علينا القبعه. كلشي كتشوفوه قدامكم. دابا اسماء شكون اللي متضامن معاها؟ طالمين معاها الجزائريات، اللبنانيات، الليبيات، المصريات، التونسيات، بطبيعه الحال حتى المغربيات. ولكن غير بغيت نشوف هاد الناس اللي ما فهمتش مالهم مع اسماء. شوفوا هاد الناس اللي متضامنين معاها كيشوفوها نعمه المراه المشرفه لبلادها، اللي كيشوفوا فيها داكشي اللي ما كيبانش ليكم نتوما كتبان لكم نسبه المشاهدات عندها طالعه، باغيين تهبطوها باي وجه كان. عكس هاد الناس كيشوفوها مراه ناجحه مكافحه، مراه حربيه، كيشجعوها. وحتى مني ولدات باركوا ليها وفرحوا معاها وبكاو معاها، وبان ليهم داكشي عادي. حيت شكون كيحس بيك غير الانسان اللي قلبه عامر بالاحاسيس وعامر بالحب، ماشي اللي عامر بالغدر وبالكراهيه وبالحقد.
قلت ما يدار، هي قاعدين وكتخططوا. وعلى من؟ على انسانه مغربيه بنت بلادنا ما دارت لا بيديها لا برجليها. شنو هو المشكل؟ عندها مسكينه نسبه المشاهده طالعه ومحبوبه عند الناس وربي عاطيها واحد القبول، ودائما في الطوندونس. هذا هو الشيء اللي ما عاجبش رايا وسكينه. داك الشيء علاش خاصنا نحاربوها باش طيح. تبعناها 9 شهور ديال الحمل ديالها باش نعقدوها في حياتها، وما باقي تحط حتى فيديو ما دينا منها والو. اجي نشوفوا النفاس ديالها، نبقاو تاني تابعينها فيه وما نخليوهاش تفرح نهائيا بديك البنيه حتى تعطي حمارها في الاخر. بغيت غير نعرف شكون نتوما بالسلامه؟ واش حيت غير هما تيقولوا لكم قنوات كبار دزرتوا؟ ما كاينش قناه كبيره وقناه صغيره، الله يكبرنا على طاعه الله ورسوله، ماشي على الافعال الشيطانيه. وماشي اللي كان وماشي اللي بغيتوه وكان معكم في الخط وتابع ليكم كتنصفوه، بالرغم من الاخطاء المشينه اللي كيكون داير. واللي ما بغيتوش كتنزلوا عليه وكتبغيو تطيحوه باي وجه كان. راكم تعياو ما تحاربوها وتعياو ما ديروا ليها. راهي لا عطاك العاطي لا تحنى لا تواطي. كلنا كل ساعه خارجين كتمدحوا فيها، واخا حنا عارفينكم نتوما اللي خرجتوا عليها، ولكن حنا كنتكلموا غير في الحقيقه. بغينا غير نقارنوا ما بين الاسماء. كلنا خرجت المشاكل اللي بينها وبين الزوج ديالها اللي ما داتش الربع فيه اسماء، وتعدات على الشيخ ديالها ونعتاتو بالشفار، وعلى العجوزه ديالها كل ساعه مبكياها، وحتى اللوسه ديالها اللي ما عمرها تكلمت عليها بالسوء اداتها وبكاتها وما خلات ما حطات فيها، وكانت بغات تخرج ليها على حياتها وشوهات ليها السمعه ديالها، وقالت كون لقيت الدم ديال ولادي نحيدو منهم، ما بغيتش نشارك معاهم الدم ديال ولادي. وخرجت الاسرار ديال ديك العائله، وكانت قضيه سهله وكبرتوها نتوما بفضلكم، رجعتوها قضيه راي عام ودرتو روينه في السوشيال ميديا. ولا كلشي كيتكلم على كلشي تيتكلم على يونس كلشي، بالرغم بان قضيه كانت غدوزي في المحكمه كجميع السيدات اللي كيبغيو يطلقوا. نتوما درتو روينه ورديتو العائله ديال يونس بابشع صوره، خليتوهم للناس، رديتوهم مساكن ما عرفت كيفاش دايرين. خليتو الرجال ما يبقاوش يثقوا في عيالاتهم، يدخلوا لديارهم ويبقاو حاضين جنابهم. اسماء بيوتي اش دارت من هذا الشيء كله؟ كان عندها في يوم من الايام وفي الماضي البعيد كانوا عندها مشاكل مع العائله الزوج، وكنا كنعيشوا هاد المشاكل. ما كايناش شي اسره مغربيه ما كتعيش هاد المشاكل، وماشي هي اللي خرجت هادشي اليوتيوب، الشيخ ديالها اللي كان خرج وقال داكشي اللي بيناتهم. وكاع من داكشي المسامح كريم، حنا ما غاديش نحاسبوه، الناس كلشي تيغلط، ما كاينش هذا اللي ما عمره ما غلط، والله اللي كيحاسب، ماشي حنايا اللي كنحاسبوا. شكون حنا بالسلامه اللي غادي نوضوا نهاجموهم ونحاسبوهم؟ وانتوما كنتو السبب الرئيسي اللي كبرتوا ليهم المشكل ودرتوا الفتنه ما بيناتهم، ومازال غاديين سارحين في هذا الشيء. وهذا الشيء واد تنسى، وحنا ما عرفناش دابا اشنو اللي واقع بيناتهم. راه احمد كيمشي عند والديه، كيجلس معاهم، كيدي بنياتو. اشنو مازال باغين؟ لاش باغين توصلوا؟ واحمد اللي كل ساعه كتنعتو بشي نعوتات ما كايناش فيه، وكيف كنتو زعما دايرين اليونس. احمد عارفكم ناس ماشي طبيعيين، واحليكم في الحلق، حيت نتوما لمن كترتاحوا؟ المراه اللي كتهير راجلها وكتخرج الاسرار ديال الزوج ديالها وما كيكونش عاقل عليها، هادو هما الناس اللي كيروقوا لكم، حيت نتوما ناس ما عشتوش الحب والحنان، كنتم محرومين من هادشي. داكشي علاش كتموتوا ملي كتشوفوا شي كوبل سعيد، كتحاولوا تفرقوا بيناتهم او تخلقوا لهم المشاكل في حياتهم باش يعيشوا المصاعب بحالكم، حيت نتوما منكم رجال وعيالات وشياطين ومخلوضين، تخلطات عندكم القضيه. دابا نتوما اللي كتقولوا القنوات حنايا كبار وعندنا المصداقيه وعندنا الدلائل، بعدا المصداقيه غير نساوها، ما بينكم وما بينها غير الخير والاحسان. نتوما فعلا كبار باش كبار بالمؤامرات على الناس، تنوضوا تهجموا عليهم. شكون نتوما في ملك الله اللي يسحب ليكم؟ طيحتوا بعائله يونس وضربتوا في الشرف ديالهم، راكم صافي غلبتوا، راكم غالطين. راه كيشوف فيكم اللي ما خفاتو خفيه الله سبحانه وتعالى. تصاحبتوا مع الشيطان وانتم تغلبوه، قلتوا ليه ما عرفتي والو معانا، دقتوا حلاوه الادسنس
وذقتوا حلاوه الصرف وانتم تشعلوا قلتوا صافي قطعنا الواد ونشفوا رجلينا. هذه هي الحياه. الشيطان لعب عليكم على دماغكم، جهلتوا. وهاد الحيحه اللي منوضين على اسماء، واخا ما دات لكم اراضي، ما دات لكم ورث، ما دات لكم رجالكم، ما دات لكم عمامكم خوالكم، ما دات لكم والو، غير حب الناس ودائما طالعه في الطوندونس. هادشي اللي نتوما دابا ضركم في قلبكم. اما كون راه واتيروتو فيها من نهارها، زعما قمه القبح وقمه الوقاحه وقمه الحقره. ولكن الحمد لله والشكر لله، لان الله سبحانه وتعالى كاين في الوجود، هو اللي كيحاسب وهو اللي كينتقم العباد ديالو. ما يبقاش فيك اسماء الحال، واخا راني عارفك ما مسوقاش البوزبال، المهم راه الله راه ناصفك، وراه كلشي كيبان ليك باش يبين ليهم. واخا ما عرفت اش ديروا في العباد ديالي، راني انا اللي كنصف الناس، وانا اللي كنوهب، وانا اللي كنرزق. اما نتوما مجرد كتهزوا في الثقل، غدا يوم الحساب ان شاء الله.